تتكلم وانا سرحان فيكم يعني بديهي كده هيعرف يبص عليا ويقول لي الدكتور مش مركز. فانت اصحى علشان ايه هتلاقينا انتبهت معاك وابدا ايه اركز واعطيك الخلاصه. ماشي؟ الزونه فاسيكولاتا كام بالمية؟ 80. كام بالمية؟ 80 ايه بالمية. الارينجمنت اوف سيلز كيف؟ لونجيتيودنال فورتس زيكم كده وانتوا ايه واقفين في صفوف او جالسين في صفوف. ده لونجيتيودنال ايه؟ كورتس بنسميها ايه؟ تو سيل وايت، يعني خليتين جنب بعض او خليه واحده. الخليه دي شكلها كيف؟ بولي هيدرال سيلز. شكل النيوكلاس سنترال راوند نيوكلاس. شكل الخليه كيف؟ شكل النيوكلاس سنترال راوند ايه سنتر. بالاي ام اللي هو الالكترون ميكروسكوب فيها سموث اندوبلازميك ريتيكولم ومايتوكوندريا. تبقى اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ فيها ميني ليبيد دروبلت. الزونه فاسيكولاتا فيها ميني ليبيد دروبلت. تبقى ايه؟ بيل اسيدوفيليك. بيل اسيدوفيليك. وعشان كده ايه بنسميها سبونجوسايتس. والسبونجوسايتس دي كانت ايه في الاختيارات السنه ايه اللي فاتت او اللي قبلها. تمام؟ طيب الخليه دي فيها شيء اكسترا اللي هو فيها فيتامين سي وهتاخدوا فيه البايوكيمستري اللي له علاقه بسينسايز اوف ايه هرمونز اللي هي بتطلع ايه الجلوكوكورتيكويد. الزون الثالثه اللي هي اخر زون في الكورتكس اللي هي على المظله اللي هي فوق المظله يا خطار. تمام؟ الزون دي كام بالمية؟ كام بالمية؟ 7. كام؟ 7%. الارينجمنت اوف سيلز كيف؟ برانشنج انستموزيس كورتكس. الارينجمنت حاجتها كيف؟ برانشنج انستموزيس ايه كورتكس. شكل الخليه كيف؟ بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. بص دي زي دي بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. بولي هيدرال سيلز والسنترال ايه راوند ايه نيوكليس. فيها سموث اندوبلازميك ريتيكولم ومايتوكوندريا. يبقى اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك. فيها فيو ليبيد دروبلت. يبقى سترونج اسيدوفيليك ولا بيز؟ سترونج اسيدوفيليك طالما فيها فيو ليبيد دروبلت. فيها شيء اكسترا اللي هو لايبوفوكسين جرانيوز. والزون دي بتطلع ايه؟ الاندروجين. خلاص كده؟ خلاص كده يا زياد؟ خلاص كده خطاب؟ وضحت؟ قول بس عشان وضحت يا اخواني؟ وضحت؟ اسمك ايه؟ ايوه خلاص اسماعيل؟ وضحت؟ امال عامل ليه كده؟ تركيب ايه؟ انو ارينجمنت. بص الزونه فاسيكولاتا الارينجمنت حقتها لونجيتيودنال كورتكس تو سيل وايت. الزونه ايه؟ ريتيكولاريس الارينجمنت حقتها برانشنج انستموزيس ايه كورتكس. تمام كده؟ ماشي؟ الزونه جلوميريولوز على هيئه ايه؟ جلوميريولاي. ها؟ خلاص كده يا اخواني؟ خلاص؟ احلى ما فيكم ان انا اقول لكم الكلمه مرتين. خلاص محدش يقول خلاص. وضحت؟ شيل. طيب قلنا الادرينال المضله قلنا جاي من الميزوديرم ولا الاكتوديرم؟ الميزوديرم ولا الاكتوديرم؟ الادرينال المضله. الادرينال المضله جايه من النيورو اكتوديرم. وشغل مخك كده اللي فيه ايه بيفكر بمخه كلمه نيورو اكتوديرم يعني ايه؟ خلايا ايه؟ نيورس ايه؟ نيرف سيل. نيورون يعني لها علاقه بالنيرف سيل ولا هي ايه؟ نيورون سيل. قال لك الادرينال ايه مضله الخلايا ايه اللي فيها. تمام؟ بتطلع ايه؟ ادرينالين. في خلايا بتطلع الادرينالين والنور ادرينالين. والادرينالين والنور ادرينالين بيطلعوا وانت زعلان ولا انت مبسوط؟ انت في ستريس ولا في ستريس. تمام؟ طيب يبقى الخلايا ايه ريسبوند ليه؟ ايه الحاله ايه حاجتك ليه؟ الاوتونوميك نيرفس سيستم انت ايه زعلان فرحان الكلام ده. فليها علاقه بالنيورون. لان ايه الخلايا اللي بتطلع الادرينالين والنور ادرينالين قبل كده كانت عباره عن نيرف سيل. يعني ايه كانت عباره؟ خلي بالك كان ليها ايه؟ دندرايت وليها اكسون. خلي بالك ان الدندرايت دي بيوصل لخليه بخليه قبل كده وبيوصل الاكسون بخليه بعد كده. صحيح؟ هي كانت نيرف سيل يعني كان لها دندرايت وكان لها اكسون بس هي فقدت الدندرايت وفقدت ايه؟ الاكسون وصارت كيف؟ صارت ايه؟ بولي هيدرال سيلز. شكلها كده بولي هيدرال سيلز ويز ايه؟ راوندد ايه؟ نيوكليس. تمام؟ صارت بولي هيدرال سيلز ويز راوندد ايه؟ نيوكليس. يبقى الادرينال المضله انا بكلمك على المضله قلت لك الخلايا اللي فيها السيلز اللي فيها. تمام؟ الارينجمنت حقتها او شكل الايه؟ شكل الخليه.
شكل الخليه ايه؟ بولي هيدرال ايه سيلز with a central rounded ايه nucleus. تمام كده؟ تمام؟ ايه rounded cells with central ايه rounded ايه nucleus. طيب ده بالنسبه ايه للكرومافين سيل. طيب فيها ايه من الداخل الكرومافين سيلز؟ فيها ايه من الداخل؟ قال لك من الداخل فيها رف اندوبلازم كريتيكولم وجورجي اباريتس ومايتو ايه كونديليا. يبقى دي اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ بيزوفيليك ولا اسيدوفيليك؟ بيزوفيليك لان فيها رف اندوبلازم كريتيكولم. يبقى ده ايه؟ بيزوفيليك ايه سيلز. طيب الكرومافين سيلز دي بتطلع الادرينالين، يعني في خلايا بتطلع ادرينالين وفي خلايا بتطلع النور ادرينالين. يعني دي الواحده لحالها ودي الواحده لحالها. هما الاثنين زي بعض، الادرينالين سكريتنج سيلز والنور ادرينالين سكريتنج سيلز شكلهم بولي هيدرال سيلز والسنترال راوندد نيوكليس. هما الاثنين فيهم رف اندوبلازم ريتيكولم جورجي اباريتس وميتوكوندريا زائد ايه جرانيولز، زائد ايه جرانيول. امال كيف اميز ان دي الخليه اللي بتطلع الادرينالين ودي الخليه اللي بتطلع الادرينالين؟ هقول لك تميز ايه. الخليه اللي بتطلع الادرينالين ماشي بيطلع من الرف اندوبلازم ريتيكولم على هيئه ايه جرانيولز اللي هي دي اللي احنا كتبناها. تمام؟ الجرانيولز لها ممبرين، يعني تكون داخل الخليه لها ممبرين كده. تمام؟ ومليانه ايه بالسكريشن، مليانه ايه سكريشن كده. تمام؟ ماشي اللي هو الادرينالين. ماشي؟ الجرانيولز دي بتبان كيف ايه؟ كيف اشوفها؟ عارف وانت ماشي ايه في الشمس؟ وانت ماشي في الشمس بيكون لك ظل على الارض، ظل حاجه. ماشي؟ لو انت تخين هيبان ضلك تخين، لو انت نحيف هيبان ضلك ايه نحيف. ماشي؟ فالجرانيولز دي لما نيجي نصورها بالميكروسكوب الالكتروني، انا بجيب الخليه اهي مصعد واروح مسلط عليه الكترون بيمز الكترونيات وحاطط شاشه ورا منه، فالالكترونيات بتخبط في مصعد وتروح راسمه الظل حجمه ايه؟ زي الظل حجمه الجرانيولات. دي الصوره اللي هي بتبان بالالكترون ميكروسكوب اللي هي الرف اندوبلازم ريتيكولم جورج اباريتس وميتوكوندريا. طيب بيبان كيف ظل الجرانيولز؟ بيبان ايه؟ ليس دنس، يعني ظلها ايه؟ صغير، الادرينالين سكريتنج سيلز. ليس دنس يعني الظل حاجتها ايه؟ صغير. تمام؟ وهوموجينوس يعني مليانه ايه؟ بالسكريشن. السكريشن ايه؟ مالي ايه؟ الجرانيولز كده بنسميها ايه؟ هوموجينوس، يعني ظلها قليل نحيف والسكريشن ماليه ايه؟ الجرانيول. طيب النور ادرينالين سكريتنج سيلز هتبان الجرانيولز حاجتها عكس، يعني بقول لي هيدرال سيلز سنترال راوند نيوكليس وادي جرانيول. جرانيول يعني ايه؟ لها ممبرين وفيها ايه؟ سكريشن. شوف السكريشن ما بتملاش كل الجرانيول، بتسيب ايه؟ سبيس ما بين الايه؟ السبستانس او ما بين الايه؟ النور ادرينالين وما بين الجرانيول. السبيس دوت بسميه ايه؟ هالو. هالو. يبقى الهالو دوت بيجي مع النور ادرينالين. فين النور ادرينالين اهو؟ هالو هالو، وانا دايما كده بقول هالو نورا. ها؟ لما نشوف نورا تقول لها هالو. تمام؟ يبقى الهالو موجود ايه؟ في نورا. الهالو دوت ايه اللي هو ايه؟ في كلير سبيس او في سبيس تحت الايه؟ الممبرين حاجه ايه؟ الجرانيول. ده في النور ادرينالين ايه؟ سكريتنج سيلز. والجرانيولز دي مور دنس. والجرانيولز دي مور دنس. مور دنس ايه؟ جرانيول. يبقى تاني انا قلت لك الادرينا المضله، الادرينا المضله دي جايه من النيورو اكتوديرم، والنيورو اكتوديرم يعني لها علاقه بالنرف السيل. عشان كده ايه؟ الخليه دي ريسبوند الايه؟ للسيمنس اللي هو ايه؟ الاستريس والكلام دوت. في نوع من الخلايا بنسميه كرومافين سيل. الكرومافين سيلز دي ايه شكل الخليه كيف؟ بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. في انا عندي نوعين من الخلايا، في ادرينالين سكريتنج سيلز والنور ادرينالين سكريتنج سيلز. هما الاثنين زي بعض، بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. هما الاثنين فيهم رف اندوبلازم ريتيكولم جورج اباريتس وميتوكوندريا. هما الاثنين بيزوفيليك لان فيهم رف اندوبلازم ريتيكولم ايه كتير. هما الاثنين يختلفوا في التايب اوف جرانيول. تمام؟ لو لقيت الجرانيولز دي لسه دنس يعني الظل حاجتها ايه؟ ضعيف خفيف، وهوموجينوس يعني السكريشن ماليه الجرانيول، يبقى دي ادرينالين سكريتنج سيلز. طيب لو لقيت الايه؟ الجرانيول دي كبيره يعني مور دنس، تمام؟ وفيها هالو تحت الممبرين اللي هو هالو ونورا، يبقى دي نور ادرينالين سكريتنج ايه؟ سيلز. تمام؟ شوف انا من الصبح عمال اضحك عليك وبلعب في دماغك. قلت تمام؟
عمال اقول لك السيلز دي كانت نيرون السيلز دي بولي هيدرال سيلز وملهاش بروسيس ومش متصله باي خليه، والخليه دي عماله ايه ريسبوند ايه الاستريس والكلام. طب كيف ريسبوند؟ محدش فيكم سالني، محدش فيكم قال لي دي بولي هيدرال سيلز سنتر اراوند النيوكليس، كيف تاخد كيف يجي لها ستيمولس عشان تطلع الادرينالين والنور ادرينالين؟ يعني انت دلوقتي في ستريس، عايز انا النور ادرينالين والادرينالين يطلع كيف تعرف ان انت في ستريس؟ كيف الخليه دي هتعرف؟ ملهاش بروسيس، ملهاش اتصالات بخلايا اخرى، كيف هتعرف؟ ده بتوع المدارس يا نبيل، تمام هتعرف كيف؟ قال لك في خليه موجوده بجوارها اسمها سمباثيك نيرف سيل، يبقى النوع الثاني من الخلايا اللي هو موجود فيه الادرينال المضله، قلنا كروماتين سيلز، في نوع ثاني اسمه سمباثيك نيرف سيل. السمباثيك نيرف سيل دي ستريت شيب، يعني خليه ايه برانش كده، تمام، وهي ايه اللي بتوصل ايه سمباثيك ستيموليشن للكرومافين ايه سيلز علشان تطلع الادرينالين والنور ادرينالين، تمام. طيب كيف الارينجمنت حاجه المضله؟ قال لك الارينجمنت حاجه المضله ترتيب الخلايا برانشنج انستوموزس ايه كورديس، زيها زي ايه زونا ايه ريتيكولاريس. طيب ماشي. طيب انا عايزك تفرق بين الادرينال المضله اللي هي الايه كرومافين سيلز اقصد، اللي هي الادرينالين سكريتنج سيلز والنور ادرينالين سكريتنج سيلز. الفرق الوحيد بالالكترون ميكروسكوب بس، مفيش فرق كده يعني، مفيش مثلا وانت ايه في العقاريه وقلت لك خد السوبرا رينال جلاند هي زيزو واعرف لي الكرومافين ايه سيلز، هتقول لك الدكتور تتجنن ولا ايه ده، انا في ميكروسكوب ولا معايا اي شيء اعرف له كيف. عارف انت داخل عقاريه كده، تمام، ورا مبنى المعادن القديم هتلاقي فيه عقار هناك، العقار دوت بيبيع شيء بنسميه كروميوم سولت، ماشي، بيبيع املاح اسمها املاح الكروميوم، كروميوم سولتس، كروميوم سولتس. املاح الكروميوم دي يا شباب، انت لو خدت الاملاح الايه الكروميوم، تمام، كروميوم سولتس، ورحت حاططها على كاس او حاططها ايه في كاسه، تمام، وحطيت السوبرا رينال جلاند يعني، وحطيت عليها كروميوم ايه سولت في كاس، وحطيت ايه شويه ميه، دي بصل ولا ما اعرفش مالها لما تسيب طبيخ كده، ماشي، يعني انا جبت السوبرا رينال، خدت سوبرا رينال، حكيت ايه خروف، حكيت تيس، حكيت جمال بخات، خدها ايه ولا تغلى عليك، تمام، وقلت لك شوف لي ايه الكروما في سيلز موجوده وين، نروح ايه حاططها في كاسه وحاطط عليها املاح الايه كروميوم سولتس، تمام، وشويه ايه ميه. الجزء اللي يبان براون ان كلر هو الايه الادرينال المضله، وهو اللي فيه الكرومافين سيلز، تمام. الجزء اللي يبان براون كلر يبقى هو ده الكرومافين سيلز، هي دي الادرينال ايه المضله، تمام. طيب هل هناك فرق اخر بين الادرينالين والنور ادرينالين بالكروميوم سولت؟ قال لك النور ادرينالين مور كرومافين اي رياكشن، يعني يعطيني كرومافين اي رياكشن مور بوزيتيف، مور براون كلر، تمام كده، يعني مور ان او مور اي دنس، مور اي كلر، وهلو نورا، يعني تعرف نورا اللي هي نور ادرينالين، في هلو نورا، في هالو تحت الجرانيولز، تمام، واثنين ان مور دنس، مور اي كلر في كروماتين اي رياكشن، تمام كده. طيب وبناء عليه لو جبنا لك سؤال وقلنا لك ايه، قول لي الادرينال المضله ايه الاستراكشر الموجوده في الادرينال المضله، هتقول الاتي: الادرينال المضله فيها كرومافين سيلز اللي هي ادرينالين والنور ادرينالين سكريتنج سيلز، زائد ايه سمباثيك نيرف سيل، زائد ايه اثنين مين هعرفهم؟ ايوه فينيسيليتد بلاد كابيلاريز وريتوكولار ايه فايبر. وينك انت يا رجال؟ وين وليش منبني؟ فينيسيليتد بلاد كابيلاريز وريتوكولار فايبر. شوف هنعيد كل الكلام اللي احنا قلناه، هنعيده تاني وهعيد لك ايه المحاضره ايه تاني، بس ايه ركز معايا كده ايه شويه عشان اعطيك ايه الخلاصه. كان على فكره بجد والله زعلان مني، لان انا اصلا لحد دلوقتي سرحان، مش عارف سرحان ليه، صحوني يعني، كلموا كده كلكم مع بعض. فاهمين؟ ايوه فاهمين. انت هتخسر ايه لما تقول كده؟ هتخسر ايه؟ عارف انت هتخسر ايه؟ هتخسر انت هتضيع النور، وهتضيع الرئيس اللعين اللي هو شاغل بالك، تمام؟
وهتصحصح ايه معايا لما انت بتنبه نفسك لما تعلي صوتك، بتنبه نفسك ان انت ايه صحيت يعني. طب حد تقول لي ما انت بتعلي صوتك ما بتقول لنا نايم ليه؟ حتى النكت مش عارف. انا عامل زي الخيل ممكن انام وانا صاحي دلوقتي. اصبر عليا بس. احنا قلنا ايه الكورتكس؟ ادي الكورتكس وادي ايه المضلل، محدش يمشي. اصبر على نفسك دقيقتين، اللي عايز يروح الحمام اللي عايز يموت يصبر ثانيتين، هنقولهم في دقيقتين المحاضره وبعد كده ايه يمشي. عايزك بص قبل ما نتكلم ارسم الرسمه دي كده عندك في دفترك، تمام؟ هنكتب هنا كده دي الكورتكس وكده ايه المضلل. ماشي؟ الكورتكس يا شباب جاي من وين؟ جاي من وين؟ ميزوديرم ولا اكتوديرم؟ ميزوديرم ولا اكتوديرم؟ هزعل منكم مش هديكم الزبده مش هعمل لكم حاجه لسه. ميزوديرم ولا اكتوديرم؟ اكتب كده دي الكورتكس يبقى هنا ايه؟ ميزوديرم. ماشي؟ الكورتكس كام زون؟ 3. كام زون؟ 3 زون. 1 2 3. تمام؟ المضلل يورو ديرم ولا اكتوديرم؟ ولا ميزوديرم؟ يورو اكتوديرم. طيب قلنا الكورتكس ايه؟ 3 ايه؟ زون. الزون الاولانيه اسمها زونا جلوميريولوزا، صحيح؟ يبقى اكتب كده ايه جنبها جلوميريولوزا، تمام؟ طيب الخلايا مرتبه فيها على هيئه ايه؟ جلوميريولاي. جلوميريولاي كده جلوميريولاي. الخليه الواحده اوفال سيلز ويز ايه؟ اوفال ايه؟ سوري كولامينار سيلز. كولامينار سيلز with oval A nucleus. columnar cells with oval A nucleus في الزونا جلوميريولوزا. طيب الزونا فاسيكولاتا، تمام؟ شكل الخليه بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. الزونا ريتيكولاريس بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. في المضله بولي هيدرال سيلز والسنترال اي راوند نيوكليس. الارينجمنت حاجتهم قلنا دي جلوميريولاي، دي على هيئه لونجيتيودينال كورتكس، دي برانشنج انستموسيس كورتكس، دي برانشنج انستموسيس ايه كورتكس. صحيح؟ صحيح ولا لا؟ صحيح. قلنا كل الكورتكس دي اسيدوفيليك، صح؟ صح. والمضله كلها بيزوفيليك، صحيح ولا لا؟ صح ولا لا؟ طيب قلنا دول ليه اسيدوفيليك؟ اللي فيهم سموث اندوبلازم ريتيكولم وميتوكوندريا. دي ليه دول بيزوفيليك؟ لان فيهم ربط اندوبلازم ريتيكولم وميتو ايه كوندريا وجولج، تمام كده؟ ماشي؟ طيب ده بصفه عامه يعني يبدا الكلمتين. شوف رسمه خيبانه اما ترسمها تسهل لك ايه كتير في المذاكره. يبقى كلهم زي ما انت شايف كده بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس ما عدا الزونا جلوميريولوزا. يبقى اكتب كده في دفترك اقلبه كده واكتب ايه بالعرض كل الخلايا حاجه السوبرا رينال جلاند كلهم بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس ما عدا زونا جلوميريولوزا. شكلها كيف؟ كولامينار سيلز شكلها كيف؟ شكلها كيف؟ شكل النيوكليس، شكل الخليه كولامينار، شكل الخليه شكل النيوكليس، كل الخلايا شكلها كيف؟ بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. يا خرابي، بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس. كل الخلايا بتاعت السوبرا رينال جلاند بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس ما عدا الزونا جلوميريولوزا كولامينار سيلز ويز اوفال نيوكليس. كل الخلايا بتاعت السوبرا رينال جلاند بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس ما عدا الزونا جلوميريولوزا كولامينار سيلز ويز اوفال اي نيوكليس. نمسح الحلبسايه دي ونعمل لكم حلبسايه ثانيه هنا. دي حلبسايه بتاعت ايه؟ الحلبستي يعني ايه؟ بتاعت مشي حالك اللي فاتت. تحت الناس الحلبسه بتاعت الناس العلماء. نكتب كده الكورتكس ميزوديرم ولا اكتوديرم؟ ميزوديرم. هنا نكتب ايه؟ اكتوديرم. يورو اكتوديرم. هنا الكورتكس 3 ايه؟ زونا جلوميريولوزا. زونا جلوميريولوزا مكانها وين؟ مكانها وين؟ اندر كبسول. يا رب ما يكلمني يا رب مش يقول. اندر كبسول. اندر كبسول كم بالمية؟ 16. كم بالمية؟
تمام. زونة بعدها زونة فاسيكيولار مكانها وين؟ ميدل زون. ميدل زون كم بالمية؟ 80%. بعد كده زونة ريتيكولاريس مكانها وين؟ أباف الميدال أو ديب في الكورتكس. تمام؟ 7. كم بالمية؟ 7. كم بالمية؟ 7%. تمام. طيب الارينجمنت ليه السيلز، ارينجمنت اوف سيلز هنا جلوميرولوزا. الارينجمنت اوف سيلز كيف؟ الارينجمنت اوف سيلز كيف؟ جلوميريولس من اسمها. جلوميرولوزا يعني الخلايا مرتبه على هيئه جلوميرولاي. جلوميرولاي يعني سي شيب يعني ارشز. يعني ايه جلوميرولس المنظر دوت؟ طيب يبقى ايه جلوميريولاس؟ الجمع بتاعها جلوميرولاي. طب الارينجمنت اوف سيلز في الزون ابيكولاريس لونجيتيودينال كورتكس. لونجيتيودينال ايه كورتكس. الارينجمنت اوف سيلز زون ابيكولاريس برانشنج انستموزس ايه كورتكس. الارينجمنت اوف سيلز في حاجه المطلع برانشنج انستموزس ايه كورتكس. طيب الشيب اوف سيل. الشيب اوف سيلز. الشيب اوف سيلز واللاميرا. الشيب اوف سيلز. الشيب اوف سيلز. الشيب اوف سيلز. الشيب اوف نيوكليس. الشيب اوف نيوكليس. سيكشنال راوند. الشيب اوف نيوكليس. الشيب اوف نيوكليس. النيوكليس داخل الخليه. طيب الخليه دي فيها ايه؟ سموث اندوبلازم ريتيكولوم ومايتو ايه كونديريا. تمام. وفيها فيو ليبيد دروبلين. يبقى سترونج اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك ولا بين اسيدوفيليك؟ سترونج ولا بين؟ سترونج ولا بين؟ اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك. يبقى سترونج اسيدوفيليك. ماشي. دي فيها سموث اندوبلازم ريتيكولوم وميني ليبيد دروبلين. اسيدوفيليك. يبقى اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك. بيل ولا سترونج؟ بيل اسيدوفيليك. طيب الخليه دي فيها ميني ليبيد دروبلين عشان كده سميناها ايه؟ سبونجوسايتس. اسمها ايه؟ سبونجوسايتس. ودي بتيجي سؤال في الام سي كيو. سبونجوسايتس. تمام. طيب هنا فيها رف اندوبلازم ريتيكولوم وجورجيا اباريتس ومايتوكوندريا وجرانيولز. يبقى دي اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ اسيدوفيليك ولا بيزوفيليك؟ بيزوفيليك. ليش بيزوفيليك؟ رف اندوبلازم ريتيكولوم. طيب الخليه دي بتطلع مينرال وكورتيكويد ميرلي الدسترول. الخليه دي بتطلع زولا فاسيكولاتا ايه؟ جلوكوكورتيكويد ميرلي كورتيزول. الزولا ايه؟ بتطلع ايه؟ ادرينالين والنور ادرينالين. الزولا ريتيكولاريس بتطلع ايه؟ اندروجين. الزولا فاسيكولاتا جلوكوكورتيكويد ميرلي كورتيزول. واضح؟ واضح؟ طيب هناخد دي المضله هنمسح دول. نمسحهم خلاص؟ نمسحهم. على فكره في حلقات لسه كتير وما قلتهاش. لسه في حاجات حلوه يعني تلخص لك المحاضره في جمله واحده. جمله واحده لو يعني ظبطتوا بنفسكم اعطيك جمله واحده اخترعتها وفيها ملخص المحاضره كلها. جمله واحده. بس هي 4. اسمع يا حبيبي. الادرينال مضله هناخد ايه المضله دي وهنتكلم عليها. المضله دي فيها كام استراكشر؟ فيها كام استراكشر؟ فيها 4. فيها 2 سيلز. ايه هما ال2 سيلز؟ واحده اسمها كرومافين. كرومافين سيلز. والخلايا الثانيه اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ الخلايا اللي بتحفز الكرومافين سيلز عشان تطلع الادرينالين والنور ادرينالين. السمباثيك نيرف سيلز اسمها ايه؟ هتنساها؟ تيجي في الاختبار تفتكر الادرينالين والنور ادرينالين دول اسمهم كرومافين سيلز.
تروح كاتبها الادرينال المضله فيها كروماتين سيلز. طيب كيف تطلع الادرينالين والنور ادرينالين؟ بجوارها سمباثيك نيرف سيل. سمباثيك نيرف سيل. فيها ايه تاني في الاستريتد بلاد كابيلاريز؟ فيها ايه تاني؟ ايه؟ فايبر. تمام كده؟ هنروح واخدين السمباثيك نيرف سيلز لو هنتكلم عليها. اقول لك دي ستيليت شيب، ستيليت يعني برانشنج او ستار شيب، يعني عامله كده ستار او ستيليت شيب. بس كده، مش عايزك تعرف اكتر من كده. خلاص؟ واروح ايه مسحبهم ستيليت شيب او ستار شيب سمباثيك نيرف سيل. وهسيب الكروماتين ايه سيلز. الكروماتين سيلز دول شكلهم كيف؟ شكل الخليه؟ شكل الخليه؟ بوليهيدرال سيلز. شكل النيوكلس؟ شكل النيوكلس سنتر راوند ايه نيوكلس. فيها ايه من الداخل؟ راف اندوبلازم بريتيكول جولجي ايه؟ اباريتس ميتوكوندريا. وايه تاني؟ فيها جرانيولز. ماشي؟ طيب الجرانيولز اللي فيها بتفرق عن الادرينالين عن النور ادرينالين سكريتنج سيلز. لان الكروماتين سيلز ايه نوعين؟ ادرينالين ونورا ادرينالين. تمام؟ ماشي؟ انا بسميها نورا من ايام ما كنت طالب الخليه الادرينالين والنورا بتاعتها. ماشي؟ ادرينالين سكريتنج سيلز شكلها كيف؟ اقول له انا بتكلم على حسب الجرانيوز مش على حسب الخليه. عشان امشي من هنا واحد فيكم يجي ويقول لي شكل الخليه الستيمس وهوموجينس، ابقى بص عايز يعني اقتله اقعد. ماشي؟ طيب يبقى شكل الجرانيولز انا بتكلم على الجرانيولز. ليس دنس يعني نحيفه ولا بديله؟ نحيفه ولا بديله؟ نحيفه صغيره يبان الظل بتاعها صغير. تمام؟ وهوموجينس. النورا اللي هي النور ادرينالين افتكر ايه؟ بص هالو. يبقى ايه الجرانيولز فيه هالو، يعني ادي الخليه وادي النيوكليس وادي الجرانيولز وادي ايه النور ادرينالين. في سبيس ده من برين حاجه الجرانيول، في سبيس ما بين البرين حاجه الجرانيول والنور ادرينالين. السبيس دوت بسميه هالو. يبقى الهالو موجود مع ايه؟ النورا. وافتكر بعد كده النورا تبدا بالام، يبقى افتكر ام بعدها مور دنس مور كالر في الكروماتين رياكشن. ايه هو الكروماتين رياكشن؟ ان انا بجيب الكروميوم صلب، واللي فيكم عنده سيمينار على السوبرا رينال يعرف كروماتين رياكشن. ايه هو الكروماتين رياكشن؟ بجيب السوبرا رينال جلاند اروح حاطط عليها ايه؟ كروميوم ايه سولتس. تمام؟ الجزء اللي هيبان ايه براون هو المضله، اي بارت من المضله هو الكروماتين ايه سيلز. طيب الادرينالين والنور ادرينالين هيبانوا. قال لك الادرينالين والنور ادرينالين هيبان لونه براون في الكلر. طب مين اكتر ايه في البراون كلر؟ النور ادرينالين ايه سكريتنج سيلز. طيب الكروماتين اكشن بوزيتيف وين تاني؟ قال لك بوزيتيف في الارجنتيفين سيلز بتاعت الجي اي تي، يعني في خلايا في الجي اي تي بتطلع هرمون. تمام؟ زي خليه الكاسترين في الاستومك دي، لو جبت حته من الاستومك هتلاقي في حته منها اتلونت لون ايه؟ بني. تمام؟ اللي هي الخلايا اللي ايه بنسميها الارجنتيفين ايه سيلز. طيب والتاني قال لك ممكن يكون بوزيتيف في او بلغتكم يعني اتوقع، هي مش اتوقع، هي 100% في الباراجنجلي. الكروماتين بوزيتيف سيلز في او كروماتين رياكشن بوزيتيف في 3 ستراكشر. كروماتين سيلز اوف ادرينا المضله، ارجنتيفين سيلز تمام وفي جي اي تي، والبارا ايه جانجليا. فاضل جزء اخير اللي انا نسيته وانا عامل الجدول. تلاقيه دايما وانا بتكلم سبحان الله جل من لا يسهو سبحانه وتعالى شانه يعني وفوق كلمني ان انت وانت بتكلمني انا بنتبه اكتر وبركز اكتر وافتكر حاجات ايه ممكن ايه اقولها. الجرانيولز احنا قلنا الزونه جلوميرولازا ما فيهاش ايه جرانيولز. الزونه فاسيكولاتا فيها فيتامين سي. الزونه ريتيكولاريس فيها لايبوفوكسين ايه جرانيولز. الادرينا المضله فيها الجرانيولز بتاعت الادرينالين والنور ادرينالين ايه سكريتنج سيلز في الكرومافيل ايه رياكشن. ضيفها في الجدول اللي احنا كنا عاملينه. تمام؟ يعني الزونه جلوميرولوزا كانت هنا ما فيهاش جرانيولز. الزونه فاسيكولاتا فيها فيتامين سي. الزونه ريتيكولاريس فيها لايبوفوكسين جرانيولز. الادرينا المضله فيها الجرانيولز بتاعت الادرينالين والنور ادرينالين. تمام كده؟
طب اسالكم سؤال، ايهما بيزوفيليك؟ الكورتكس ولا المضله؟ بيزوفيليك ليه؟ ولا عبد العزيز الحميدي؟ عبد العزيز الحميدي وين؟ عبد العزيز يا عم ما انت بتاخد دقيقتين لحالك يا علامه دي على ايه؟ طيب الزونه فاسيكولاتا كام بالمية؟ 80%. الزونه ريتيكولاريس كام بالمية؟ الارينجمنت اوف سيلز في الزونه جلوميرولوزا كيف؟ على هيئه الجين الزونه جلوميرولوزا الارينجمنت اوف سيلز كيف؟ على هيئه ايه؟ بص اللي اسمها جلوميرولوزا سموها جلوميرولوزا لان الخلايا مرتبه على هيئه ايه؟ جلوميرولاي. تمام؟ جلوميرولاي سموها جلوميرولوزا لان الخلايا مرتبه على هيئه ايه؟ جلوميرولاي. وجلوميرولاي يعني ايه؟ يعني ارش، يعني ارش كده. انتبهوا يا اخواني، عشان كده بقول لك كلمني. مش انت بتيجي في الاختبار والله يعني ابسط البسيط يعني لا قالوا جهدا. يعني لو تعرف انا في البيت انا ما بذاكرش المحاضره علميه، يعني ما اقعدش اقرا المحاضره علميا فيها ايه اكتر ما ايه ما بدور على حلبسه وكيف ايه اوصلها لك وكيف ايه اسهلها عليك. فانت ايه كلمني، وانت بتكلمني هتلاقي في اشياء بتثبت في مخك. مش انت بتيجي في الاختبار ايه تنسى. اسمها جلوميرولوزا يعني الخلايا مرتبه على هيئه ايه؟ ارش او جلوميرولاي. تمام؟ شكل الخليه كيف؟ في الزونه جلوميرولوزا شكل الخليه شكل النيوكلاس. طيب الزونه ريتيكولاريس شكل الخليه كيف؟ طب حد يرد عليا بجمله حلوه، جمله واحده بس. بقول لك دكتور بدل ما نعيد بس عشان الوقت، عشان فاضل 5 ساعات المحاضره اللي بعدها. كلهم بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند اندي نيوكليس ما عدا الزونه جلوميرولوزا. ها؟ كلها من السيلز وسكوفال ايه نيوكليس. تمام؟ كل الدكتور ما تعيدش علينا، كلهم بولي هيدرال سيلز. كل الخلايا حاجه السوبرا رينال. يا قوم يا قوم يا اخواني يا معشر طب الجوف، كلهم بولي هيدرال سيلز والسنترال راوند نيوكليس ما عدا الزونه جلوميرولوزا كلها من ايه سيلز ويز اوفال ايه؟ اوفال ايه نيوكليس. خلاص كده؟ طيب انه سترونج اسيدوفيليك الزونه فاسيكولاتا وانا الزونه جلوميرولوزا؟ جلوميرولوزا ولا فاسيكولاتا؟ يلا عيد. طب ادينا انا هكمل عشان كده